الباب الخامس: الحروف مع الشدة والتنوين. الدرس الثاني: الشدة مع الكسرتين. أب، أتن، أثن، أجن، أحن، أخن، أدن، أذن، أرن، أزن، أسن، أشن، الصن، الضن، الطن، الظن، أعن، أغن، أفن، أقن، أكن، ألن، أمن، أنن، أهن، أون، أين. أمثلة الشدة مع الكسرتين: فج، مر، رد، مرد، ضر، حظ، أف، رق، صك، ظل، غم، سن، عتو، تون، عتو، خفي، في، خفي،